السلام عليكم، مبروك عواشركم، مبروك عليكم رمضان. بغيت غير نتقاسم معكم واحد الرأي، أن هنا شي 20 يوم اللي دازت كان هنا التصويت على في الانتخابات الجهوية هنا في إيطاليا، ومشينا صوتنا عادي. صوت كمواطن إيطالي، وكنعتز كنعتز كنعتز بمغربتي وبني مسكين والعزة بني مسكين. ولكن لاحظت واحد الحاجة، أن هنا ما كاينش هذيك صوت على فلان ولا لا ما صوتيش ما غندوش لك واد الحار ولا غادي نعطيك شي 50 اورو ولا داكشي، ما كاينش. وانا نتفكر بوفاريس والجماعة ديالو، وبغيت نقول للسي عبد الله، ها رمضان جا دابا، راجع شوية الاوراق ديالك وشوف مع من كتريح، فعوض فاش دير لينا داك المهرجان وداك الشيء اللي داز، ودير افطار الصائم بعدا. الناس اللي ما عندهمش، اللي ما في حالهمش، هما عطيهم شي كفيفه ولا شي حاجة، ولا هادو ما باينينش. وبالنسبة لواحد القضية، الجمال الدائرة اللي فيها مكاوي يونس منع عليهم واقيلا واد الحار ولا ما نعرف، تيصوتوا عليه. واش انت هذاك الكرسي جايبو معاك وارثو ديال البلدية؟ ما فهمنا والو. انا ما كنخسرش معاك الهضرة، ما كنعايروكش لانك انت كبر منا، ولكن بالنسبة لهذوك الناس ديال ماشي مواطنين، باش ما تدوش ليهم هاد الحار ولا كتساومهم باش يطيروا يونس من تماك. انا راه ماشي كن زعما من جهة يونس، انا غير كنشوف في الحق. على هذوك الناس هما مواطنين بني مسكين، من حقهم واد الحار، من حقهم. وواحد الناس عاوتاني منهم هذوك الرجالي اللي داز من ديال التصفية وما استافدوش، الرجالي وهاد المختار الله يرحمه حتى هما ما استافدوش، الفلوس ديالهم ما عرفت فين مشات. دوزتي التصفية من وسط بلادهم وباقيين ما عرفتيهم وراثه، ربما الحق ديالهم ضاع. راجع نفسك السي عبد الله. هذا راه رمضان هذا، وملي تكون كتصلي الحمد لله راه عارفينك حاج وداك الشيء، قاد راسك مع الله سبحانه وتعالى. ما عرفتيش شكون غادي يسبق، انا ولا انت. ولكن انا ماشي كفء باش نكون في البلدية، لانني عندي انا راه ماشي انا انسان كامل، ولكن ماشي كفء، فهمتيني. وكنقول للناس ديال البروج، اللي عطاكم شي ريال ضربوا لجيوبتكم، هذا نصوتوا، اللي عطاكم شي ريال خذوه وما تصوتوا حتى على قرض، فهمتيني، حتى شي قمقوم ما تصوتوا عليه. اللي عطاكم شي ريال والله لا درتو من وراه الطايله، فهمتيني. وبني مسكين راكم حرار، شي اش غدير هذيك التشلهبيات ديالهم، حتى حنا نكونوا معاهم قروده، فهمتيني. واش السي عبد الله الناس كاع اللي كيديروا فيديوهات وهاد الناس ما كتسوق ليهم ما والو، فهمتيني. كيفاش القافلة تسير والكلاب تنبح حاشاكم، هاد الكلاب راه غادي ينهشوك، فهمتيني. وراجع نفسك شوية وريح شوية مع البساطة. تا واش نتوما بغيتو تبقاو تضربوها في المشوي ديال ابراهيم ولا شنو؟ راه كاينين الناس تا هما لاقيين ما ياكلوا، ورمضان هذا عاون شوية الناس، ماشي تجيب لينا زينة الداوديه والصنهاجي والستاتي. يلا راه قف، راه الشباكيه عند حميد وداك الشيء عاون بها الناس، اللي ما عندوش يجي يفطر تا هو، فهمتيني. شوية ديال التآخي، والناس ديال بني مسكين اللي ما عندوش خير في عائلته بلا ما تصوتوا عليه، اللي باغي.